Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай. Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. По 16 устали целоваться, ты взяла мою. شباب معكم مترو. اليوم جبنا لكم فيديو جديد تفتيح الصناديق ال premium crates او صناديق المميزة اللي بيها جوزيلا هذا الوحش. اليوم عندنا 23,000 شده، نحاول نصرف كل 23,000 شده بهاي الصناديق. لكن قبل ما نفتح الصناديق شباب، تعرفون انا كل ما افتح صناديق كل فيديو انزل فيها اعطي هدايا للشخصين اللي مشاهديني، اطلب منهم طلب صغير يسووها ويفوزون. فالفيديو اللي فات قبل يوم طلبت منكم طلب صغير، سويتوها خطوات وراح تعرفون بهالفيديو ايضا اكو بطوله، استنوا اكو جوائز وهدايا بهالبطوله، لكن راح اعلن على الفائزين الفيديو فات. فاول فائز اجمل تعليق شعر حلو كان من علوكي وكذا، اللي فاز ب 700 شده او ال royal pass. يقول لا تحكي وتقول اكو عرب بالطيارة، انتظر اعصار اترو من ابو جاسم الغارة، بسرعة اسكت ولا تتكلم، من اترو ابو جاسم تعلم، والشعر ما يوصف الا ولا بحبر القلم، ابداعهم شي خرافي يوم من الحلم، تحياتي لاترو وابو جاسم العلم، وحبهم يجي بشرياني ويمشي ويا الدم، واذا تحديت اترو راح تندم، يلا ارجع اللوبي بسرعة لان اترو بيد الام. شكرا حبيبي. عندنا فائز الثاني صاحب اجمل تعليق واللي فاز 700 شده او ال royal pass، يقول صح العراق انجرح بس هذا مو مقياس، الناخب من ينجرح ما يشتكي من الفاس، ما دام اسمنا علم يعني احنا تاج الراس، ينقاس بيننا الذهب مو بالذهب نقاس، علمني جرح الوطن اضرب مثل الناس، الخوه مو بالعدد الخوه رفعت الراس. الله عليك يا المقنع TH. شكرا حبيبي، الف مبروك على الجوائز، تستاهلون الف خير. فلا تروحوا الشباب، نص الفيديو راح يكون متطلبات صغيرة راح اطلب منكم، واللي يعرف يسوي هالخطوات ايضا الفيديو الجاي راح يفوز ب 700 شده او ال royal pass. فما مشترك اتمنى تشترك وتخلينا like لهذا الفيديو. فخلينا نبدا الشباب ونفتح ب 23,000 شده، انا متحمس اكثر منكم. ف yep let's go، full حماس. PUBG premium crates، صوته مزعج. حيل عالي. okay شباب، اول شيء فتحه واحدة ب 120 شده، 10 فتحات، 10 صناديق هنا. تمام شباب، راح تشوف هذا صندوق واحد، صندوق واحد هذا، وهذا 10 صناديق بمرة واحدة راح نفتح 10 صناديق ب 1080 شده، فنحن نحاول اكثر شيء نفتح 10 صناديق بمرة واحدة. ليش؟ يقولون حظ اكثر. هم راح يرفع هذا، ليش نبدله؟ اي معود بس ده لا يتحرك، خلينا نلبسه هذا. okay يلا شباب، مثل كل مرة نقول بسم الله ونبدي نفتح 10 صناديق بمرة واحدة. يلا let's go. okay اجمل حظ، بداية حلوة. okay ما ندري ايش راح يصير، هذا البداية واجانا اجمل شيء الطيارة. okay بالاخير راح نشوفكم اياه ايش راح نسوي وشلون راح يكون. خلينا نروح اجمل شيء، خلينا نروح نفتح بعد 10 ثانية. هوبا خلصت بداية الحماس. اوه okay حلو، الجوزيلا skin مال بوجي حلو، نعالات جانا شحاطات وكمامه، fine حلو. نفتح بعد 10 ثانية. Here we go. بوم. اها هاي وين صايرة؟ okay yes، منتظرة من زمان. thank you حلو. الطبيبة عندي. يما الحماس، ايش عجب متكررين. wow، 1 2 1 2 3 4 متكررة. okay never mind، خلينا نروح بعد ونفتح. Here we go. Here we go. انا 1 2 3 4 5 5 نقود المعدنية. okay، ايش يقول لك هنا؟ okay، اعمل نفسك ميت. نفتح 10 مرة واحدة. اوه okay، بدأ الحظ شباب، مليان حظ. اوه لا لا مستحيل، كوما جوزيلا backpack، لا مستحيل. okay، بدأ حظ intro يزداد، هاي مستحيل. okay، متحمس لهواي ال backpack. اجانا هذا، اجانا هذا، اجانا هذا. wow، مليان ملي. اترو مشهور بانه انا ما عندي حظ، الكل يعرف. okay، حظنا صاير حلو. غير اني ما احكي. لا والله بعد ما احكي، بطل يا معود. لو ما حاكي احسن. Really؟ صدق؟ هايج؟ مستحيل. هيليا. Wow. Okay. غير اني ما احكي عندي اياه. Okay، نروح نفتح بعد. استلمته. Okay شباب، تعرفون اكثركم يعرف شنو منتظرين. احنا منتظرين واحد هذا ال backpack، ومنتظرين لا صوتك يخوف بشرفي، والله يخوف عالي جدا. جانا 4، باقي لنا شنطه وهذا وهاي ال mask. Okay، خلينا نفتح بعد. Okay، خلي نجي نفتح بعد 10,000. 10,000 مرة واحدة. ما الطبيبة ما راح احصل على skin اني متأكد. اوه، ملابس مال جاكي شان يذكرني هذا فيلم ال high school uniform. Okay، يلا نفتح بعد هنا. اوه، طاوة ما شفتك يم العشق، الطاوة يمي دائما مميز. Okay، جانا الطاوة، اهم اشياء جانا شباب. Okay، بس باقي شيء المهم تعرفوه. شيء هاي ايش بيها؟ شلبه بيه كمان please yes no. Okay، يلا خلينا نفتح بعد. عندي اياه، ايضا عندي اياه. هذا ايش بيه معايا؟ عندي اياه. Okay، بس حلو. يلا قهوة عندي. Okay. غير اني ما احكي، بس حلو يابا، اشياء تقريبا كل شيء جانا، بس باقي هذا ال backpack. يلا نفتح بعد. هم legendary هذا، الله عليك. خلينا نروح نفتح بعد. 10,000. اوه صدق هاي شلون؟ سلامات. Okay yes، واخيرا. دائما اريد هذا من زمان منتظره. شكرا. فن. Okay حلوة واخيرا. Okay هسه ايش باقي لنا؟ باقي لنا هذا What do you mean؟ Okay يلا خلينا نفتح بعد 10 مرة واحدة. مستحيل ما يجي، مستحيل هذا يجي. Okay نريد هذا مثلا هسه، هالحقيبة الظهر. Yep مرة واحدة 10. Okay لا. حظي يعني. شباب، قبل ما تروحون خلينا نشوف الاشياء واقول لكم بطول الفيديو الجاي اذا فتح صناديق كل من ياخذ 700 شده. تمام حبايبنا، اول شيء خلينا نشوفكم ايش جانا، نعرض لكم مو بس الي. تمام، خلينا نشوف هنا. اول شيء اجالي هذا شباب، وبعدين معاه تيشيرت ما يفيد والله، كل شيء مو مهم. اللون الطيارة اجا، هلا والله 3 مليون طيارة بس عندي Resident Evil. Yep، okay نخلي هذا. وجانا لون سلاح ال M4 3، wow 3 شباب، نار شرار. اللون ال buggy الحلو ماكوزيلا 4 اجالي. شباب هسه اقول لكم شنو المتطلبات حتى تفوز بهذا الفيديو. راح نختار فايزين وكل فايز راح ياخذ 700 شده او ال Royal Pass ال RP. اول شيء شباب تكتب لي بالتعليقات كم عدد الصناديق فتحنا، الفردية والزوجيه. انتبه، اكو 10 مرة واحدة فتحت ومرات كنت افتح واحد واحد، فاجمعهم كلهم اشو ايش قد فتحت بالضبط. اذا عرفت راح اعطيك 700 شده. زائدا الاهم شيء تشترك بهذا القناة اذا ما مشترك، زائدا تخلي like للفيديو. عندي برنامج اذا هذول الخطوات كلها سويتها راح يطلع يم اسمك علامة الصح. خلى ال like، خلى التعليق، علق، وتابعك على الانستغرام. تابعني على الانستغرام والفيسبوك، الروابط راح يكون تحت بالوصف، الفيسبوك والانستغرام. اذا ما عندك فيسبوك خلي الانستغرام، اذا ما عندك انستغرام تابعني على الفيسبوك. تمام حبايبنا، ما اطول عليكم، بس هذا متطلبات كل فيديو انا اعطي هدايا للمشاهدين. لو حتى ما تعرفني بس اشترك وخلي like وعلق كم عدد الصناديق فتحت. لا تكتب لي شعر رجاء، ما اريد شعر ولا النكتة ولا شعر عن اترو علي، لا، فقط كم عدد الصناديق زائدا الانستغرام تبعك تقدر تتواصل معاك. تمام حبايبنا، اتمنى ما لغيت كثير وما سحقت، فاحبكم موت واشوفكم المقطع الجاي. تشاو.